السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على www.dailystoon.com في لا روبريك ديالنا ديلي كور. ديما في لي كور ديالنا الخاصين بالالغوريثم. دونك حنا وصلنا للكور السابع اللي غنهضروا فيه اليوم على لا نوسيون ديال لي طابلو. دونك نبداو الكور ديالنا على بركة الله. Donc, un ensemble de valeurs de même type, portant le même nom de variable, et repéré par un nombre, s'appelle un tableau ou encore une variable indice. Donc, قال لك مجموعة ديال لي فالور اللي تيكون عندها تتكون من نفس التيب واللي تتكون عندها لو ميم نون دو فاريابل، يعني عندها نفس السمية، لا فاريابل عندهم نفس السمية اي كنفرقوا ما بيناتهم بواحد لو نومبر. هذا هو الطابلو، يعني ان الطابلو هو مجموعة ديال لي فاريابل عندها نفس السمية وكتختلف بواحد لو نومبر. هذاك لو نومبر هو اللي تنقدروا حنا نفرقوا به هادوك لي ديفيرون فالور اللي كاينين وسط الطابلو. من بعد شنو قال لك؟ لو نومبر كي سير ا روبيري شاك فالور سابيل لانديس. هذاك لو نومبر اللي نقدروا حنايا نفرق اللي يخلينا حنا نفرقوا ما بين لي ديفيرون فاريابل اللي كاينين في الطابلو ديالنا كيتسمى لانديس. ثالثا قال لك chaque fois que l'on doit désigner un élément du tableau on fait figurer le nom du tableau suivi de l'indice de l'élément entre crochets. يعني chaque fois بغيتي انت تعيط لشي فاريابل كاينه في الطابلو ديالك، فما عليك انت الا دير السميه ديال الطابلو اي اونتر كروشي كدير هذاك لانديس ديالها اللي هو لو نومبر. دونك هنايا فانا عطيت واحد المثال ديال ان طابلو ديال 7 ديال لي زيليمون، طابلو ديال ديمونسيون وحده فيه 7 ديال لي زيليمون كيبدا من 0 وكيسالي في 6. بغيت نشير بانه ماشي ديما وماشي في كاع لي لونغاج كيبدا الطابلو لانديس ديالو كيبدا من 0 وكيسالي في 6، كيبداش من 0، فكاينين دوطخ لونغاج اللي كيبدا فيهم من 1. دونك على حساب دونك حنايا في الالغوريثم غنبداو على اساس كيبدا من 0. حاجه اخرى اللي بغيت نشير ليها هو بانه شحال هادي كنا كنخدموا بلي فاريابل. لي فاريابل شحال هادي تخيلهم بحال كنتي كديكلاري، قبل كنا كنديكلاري واحد الماريو فيه مجر واحد. هذه هي لا فاريابل اللي كنا حنايا عرفنا حتى لحد الان. بالنسبه دابا في لي طابلو بحال انت كديكلاري واحد الفاريابل اللي هي على شكل ماريو، ولكن نتايا كتقول شحال بغيتي يكون فيها من المجر. يعني نتايا غادي ديكلاري، كنا كنديكلاريو شحال هادي فاريابل وحده اوتوماتيكمون فيها مجر واحد. دابا كديكلاري اون فاريابل وكتختار انت شحال بغيتي من المجر يكون فيها 7، يكون فيها 100، يكون فيها 200، يكون فيها 1. دونك انت وشحال بغيتي يكون عندك في داك الطابلو ديالك، يعني انت وشحال بغيتي يكون عندك في الماريو من الكاز. فوالا كما قلنا فهو بالنسبه لينا حنا غنبداو الحساب دائما لانديس، يعني لانديس ديال الطابلو كيبدا دائما نديرو على اساس 0. يعني الا ديكلاريت انا ان طابلو اللي لا طاي ديالو هي 7، يعني اللي فيه 7 ديال لي كاز، فهو غيبدا ليا من لانديس 0 غيسالي ليا في لانديس 6، ما غيساليش في 7. حقاش لا بدا من 0 وسالا في 7 فهو هنايا عندنا 8 ديال لي كاز اي ماشي 7. فوالا ندوزو نشوفوا دابا لا ريزون ديتر ديال ان طابلو، كيفاش جات هاد لا نوسيون ديال لي طابلو. نشوفوا لا بروبليماتيك. قال لك تخيل بان عندك واحد البروغرام فيه 30 فاريابل، بغيتي تكالكولي لا موين ديال ان كونديدا ومحتاج ل 30 فاريابل. دونك ديجا في لا ديكلاراسيون خصك ديكلاري كل فاريابل بوحدها، ان 1 ان 2 ان 3 ان 4 ان 5 ان حتى توصل ان 30. دونك ديجا في لا ديكلاراسيون انت غادي تاخذ وقت، حيت كل فاريابل خصك ديكلاريها لراسها. تاني حاجه ملي غتبغي انت تكالكولي لا موين غتلقى راسك عندك روينه، خاصك ما تزقل حتى شي حاجه وخاصك تبقى مركز مزيان. خاصك ان 1 ان 2 ان 3 ان حتى توصل ان 30 تقسمهم على 30. دونك خاصك تكون مركز وغادي تطلب منك واحد المجهود. لا سوليوشن اللي هي كالتالي، فانه الحل كان بانه نختاروا وبالنسبه لي فاريابل كاملين اللي غنحتاجوهم حنايا ان نو كومان، يعني تختار لهم ان نون كومان بالنسبه لكاع هاد 30 فاريابل اللي حنا غنحتاجو، وغنفرقوا ما بين هاد لي فاريابل بواحد لو نومبر، بواحد لو نيميرو هو اللي غنبقاو نفرقوا بيناتهم. يعني بحال غنديكلاري غنقول انا غنديكلاري اون فاريابل اللي سميتها باغ اكزومبل ان، وهي فيها 30 وسط منها 30 فاريابل اللي انا غنبقى نفرق بيناتهم بواحد لو نيميرو، كل نيميرو كيديني الفاريابل.
ياك ainsi pour déclarer tous les variables وهكذا فاحنا غادي نستطيعوا باننا نديكلاريو كاع هاد لي فاريابل كاع 30 فاريابل اللي بغينا دان سول كو يعني بدقه واحده بلاصه ما نبقاو نديكلاريو كل فاريابل بوحدها فاحنا غنديكلاريو 30 فاريابل دقه واحده d'un seul coup utiliser une boucle pour faire le traitement en faisant varier le numéro des variables قال لك وغادي تستعمل une boucle باش تقدر نتايا تعمر هذاك الطابلو ديالك يعني تعمر هذوك لي 30 فاريابل اللي انت محتاج ليهم بيان سور اون utilisant une boucle اللي هي غادي تبقى كتاكريمونطا واشاك فوا كدير لانكريمونطاسيون فانت كتبدل لانديس ولا لو نيميرو ديال داك الطابلو ديالك حاجه وحده بغيت عاوتاني نشير ليها فيما يخص لي طابلو فاحنا كنحتاجو لي بوكل وسورتو كنحتاجو لا بوكل بوغ دونك اللي مازال ما شافش الكور ديال لي بوكل ولا عنده فيها شي مشكل فانا لانفيت باش يمشي يعاود يقرا الكور ولا يشوف الفيديو ديالنا باش يكون فاهم اكثر وغالبا كنحتاجو لا بوكل بوغ علاش حقاش حنايا كنكونوا عارفين شحال من مره غنديروا شحال من مره غنديروا لا ريبيتيسيون دونك اوتوماتيكمون الا كنا كنعرفوا لو نومبر دو ريبيتيسيون فحنا كنوبطيو لا بوكل بوغ كيما شفنا في لي فيديو السابقين دونك لي تريتمون سور لي طابلو لي تريتمون كتقدر تكري ان طابلو دير وسط منو دي فالور تريكوبيري هادوك لي فالور تكونسلتيهم تغوشيرشي اون فالور وسط الطابلو دير لا ميزاجور ديال اون فالور دير لا تري يعني تري كرواسون ولا ديكرواسون يعني من العدد الصغير من العدد الصغير للكبير او العكس يعني من الكبير للصغير وتقدر دير دي زوبيراسيون اونتر طابلو يعني عندك جوج ديال لي طابلو عندهم نفس لاطاي تقدر انت تبقى تلعب بيناتهم فوالا حاجه واحده عاوتاني اللي بغيت نفكركم فيها فيما يخص الطابلو لو تيب اللي انت كتحط في الطابلو ديالك فخصو يبقى تحترمه يعني بانه لا انت ديكلاريتي لو طابلو ديالك كوم ايطون اونتي فلي فالور اللي خصك تحط فيه خصهم يكونوا اونتي يعني خصهم يكونوا دو ميم تيب لا ديكلاريتي ريال خصو يكون الكونتوني يعني لي فالور اللي وسط الطابلو ديالك ريال يعني خصك تحترمه الكاركتير نفس الشيء دونك هنا وصلنا نشوفوا لا ديكلاراسيون دان طابلو يعني كيفاش لا سانتاكس اللي كنستعملوها باش نديكلاريو ان طابلو باش ديكلاري ان طابلو فحنا كنديكلاريو في الديبار بحال ان باغي ديكلاري اون فاريابل دونك بلاص ما كدير فاريابل وكتعطي السميه ديالها وكدير دو بوين تيب فانت كدير هاد لو مو كلي كدير طابلو كدير اسباس كتعطي لو نون طابلو ديالك تي ولا نوت ولا اللي بغيتي يعني على حسب انت في ليكزارسيس ديالك اونتر كروشي يعني ملاصقه مع لو نون كدير اونتر كروشي كدير لا طاي هاد لاطاي هو انت شحال بغيتي من الكاز في داك الطابلو باغ اكزومبل كيما شرحنا قبيله بداك لا نونسيون ديال ماريو انت باغي ماريو فيه 10 ديال المجوره فانت غادي ديكلاري ان ماريو سميتو باغ اكزومبل سميتو تي ولا سميتو اكس وغدير لاطاي ديالو 10 يعني 10 د المجوره بيان سور هاد 10 د المجوره فهما غيبدا الانديس ديالهم من الزيرو وغيسالي من 9 وكدير دو بوين كدير لو تيب اونتي ريال راه لي تيب حنا فايتنا شفناهم فوالا فاحنا دابا نكونو سالينا لابارتي ديال التعريف غندوزو ماتنون لي زيكزارسيس باش نحاولو نفهمو كما العاده اكثر هاد لا نوسيون ديال لي طابلو دونك شنو تيقول لك l'exercice الاولاني écrire un programme qui déclare un vecteur de 10 notes dont on fait ensuite saisir les valeurs par l'utilisateur calculer la moyenne le maximum et le minimum des notes fournies donc انت قريتي دابا لي نونسي فانا تطلب منك دير بوز وتحاول تخدم على هاد ليكزارسيس ومن تسالي تعاود دير بلاي وتشوف كيفاش داير التخراج ولا كي داير الكوريج دونك المطلوب منا في هاد ليكزارسيس هو ديكلاري ان فيكتور دو 10 نوت ان فيكتور يعني هو ان طابلو ان طابلو دو 10 نوت يعني ان طابلو اللي لا طاي ديالو 10 بيسكو حنا محتاجين 10 ديال لي نوت يعني لا طاي ديال الطابلو فهي 10 دونك اون في انsuite سيزير لي فالور بار ليوتيليزاتور يعني ليوتيليزاتور هو اللي غيعمرنا الطابلو ماشي حنا اللي غنعمروه après calculer la moyenne le maximum et le minimum des notes fournies يعني من بعد ما ليوتيليزاتور يكمل لينا الطابلو ديالنا كامل فاحنا خصنا نعطيوه لا موين ديالو يعني لا سوم ديال هادوك لي 10 كاز ولا لي 10 نوت ديفيزي بار 10 مقسومه على 10 هذه هي كيفاش غنحسبوا لا موين يعني هي لا سوم ديال لي 10 نوت مقسومه على 10 لو ماكسيموم هي اعلى نوت عنده ولو مينيموم اللي هي اقل نوت عنده دونك qu'est-ce que j'ai
ان فيكتور دو 10 نوت يعني طابلو ديال 10 ديال لي نوت اون اوبت بوغ غنختارو حنا كسميه لهاد الطابلو غنختارو نسميوه نوت و اونتر كروشي فاحنا درنا 10 اللي هي لا طاي. Qu'est-ce que je veux? Calculer la moyenne, le maximum et le minimum des notes fournies. يعني حنا غنحتاجو لثلاثة ديال لي زوتر فاريابل اللي هي min اللي غادي elle va contenir هذيك لا فالور مينيمال و max هي اللي غادي نحطو فيها لا فالور ماكسيمال اللي غتستيزا لينا في الطابلو و لا موين فحنا غنحتاجو لواحد الفاريابل اخرى اللي غنسميوها somme. هاد لا فاريابل somme شنو غيكون الدور ديالها في وسط الطابلو ديالنا فهي اللي غادي دير لنا لا somme ديال كاع لي نوت اللي غيدخلنا ليوتيليزاتور يعني غيدخل لا نوت الاولانيه فغنديرو somme reçoit نوت الاولانيه عاوتاني somme reçoit somme plus نوت الثانيه somme reçoit somme plus نوت الثالثه وهكذا يعني هذيك لا فاريابل somme فهي غتبقى تجمع لنا الكيمول ديال لي نوت ديالنا وسط لا بوكل. دونك كومون فير فانا شنو غادي نحتاج؟ اول حاجه غادي نديكلاريو الطابلو ديالنا ثاني حاجه غنديكلاريو الفاريابل بيان سور غنحتاجو لي بوكل دونك غنديكلاريو اون فاريابل اي ثالث حاجه فاحنا غادي نديرو لا ليكتور يعني غادي نطلبو من ليوتيليزاتور يدخل لينا لا بروميير نوت يعني نوت ديال لانديس زيرو. فاش غيدخلنا هذيك لا نوت ديال لانديس زيرو فاحنا شنو غادي نشدو غنعتبروها هي المينيموم وهي الماكسيموم وغادي ندخلوها عاوتاني في صوم. دونك نشوفو كيفاش. دونك ديكلارينا الغوريثم دو كالكول من بعد ديكلارينا افيك لو مو كلي طابلو اسباس عطيناه لو نون ديال الطابلو سميتو نوت اونتر كروشي 10 اللي هي لا طاي دو بوين دو تيب ريال بيسكو لي نوت يقدروا يكونوا ريال فاريابل غنحتاج انا لا فاريابل اي دو تيب اونتي هادي غنحتاجها بالنسبه للبوكل بوغ عاوتاني غنحتاج الفاريابل مين ماكس somme de type réel المين هي المينيمال ماكس ماكسيمال somme اللي قلنا هي غادي تكون داك لا somme ديال كاع لي نوت اللي غيدخلنا لي utilisateur ديالنا. دونك ديبي اول حاجه فحنا غادي نطلعوا ليه واحد الميساج. الميساج شنو فيه فهي veuillez saisir les notes فاحنا درناه grâce à l'instruction écrire entre guillemets et entre parenthèses باش يتافيشا ليه الميساج كيف ما هو يعني veuillez saisir les notes. ابخي رجعنا لا لين وكتبنا له عاوتاني ان دوزيام ميساج écrire نوت دو زيرو اونتر ايغال اونتر بارونتيز اي اونتر غيومي يعني هادي حتى هي غتكتب له كيف ما حنايا حطيناها بحال هكا تكتب له نوت اونتر كروشي زيرو ايغال ويعطي اسباس ويعطي ديك الساعه لا مان. من بعد شنو درنا الانستركسيون الثالثه هي ليغ نوت دو زيرو. شنو هاد نوت دو زيرو يعني منين ليوتيليزاتور غيكون عنده لا مان اون فوا هو غادي يدخل اون فالور وغيدير اونطري فهاديك الفالور il va être ستوكي في الطابلو ديالنا نوت في لانديس زيرو. ومن بعد شنو درنا فاحنا درنا بان اعتبرنا هذيك نوت دو زيرو اعتبرناها هي المينيموم واعتبرناها هي الماكسيموم وفي نفس الوقت اعتبرناها هي صوم يعني درنا غراس ا لافيكتاسيون يعني مين غوسوا نوت زيرو ماكس غوسوا نوت زيرو صوم غوسوا نوت زيرو. فالبعض غيقول لك علاش ما درتش انا بوكل من الاول زعما ندير اون بوكل باش نبقى ندير هاد العمليه ديال ليوتيليزاتور يدخل لي فالور اللي بغا في الطابلو ديالي. فانا ما درتش هاد البوكل ديالي غير هنايا فيما يخص نوت زيرو حقاش انا كنت محتاج بان هاد نوت زيرو تكون هي المينيموم والماكسيموم او ميم طون صوم حقاش انا اشاك فوا غنبقى نقارن هاد مين في وسط البوكل ديالي. هانتوما غتشوفوا كيفاش. فوالا دونك نزيدو دونك هنا غير باش نوريكم نوضح لكم هاد لابارتي الاولانيه كيفاش غتبان. فانا ديجا داير هذا باللونغاج سي دونك انا اكزيكوتي باش تشوفوا نتوما شنو غادي يطلع دونك بحال هكا. فوالا دونك الفرق هنايا انا درت له لو ميساج veuillez saisir les notes هنايا انا داير اونطري لي نوت دو ستاجير. من بعد درت لكم هاد écrire entre parenthèses entre guillemets نوت دو زيرو فهي غتطلع له بحال هكا نوت دو زيرو اي عنده الكورسور اون فوا هو باغ اكزومبل غيدخل لا فالور باغ اكزومبل 2 اي اون فوا غيدير اونطري
فهاديك 2 il va être stocké في لا بلاص ميموار مخصصة في لافاري المخصصة النوت 0 يعني في الطابلو نوت لانديس 0. وحنا هنا او ميم طون غنحاولوا نديرو لا ميموار ديال لا ماشين ديالنا يعني لا رام. فحنا عندنا نوت ايكال فوالا. دونك حنا هنا 0 1 جوج 3 4 5 6 7 8 et 9. دونك بيسكو حنا ديكلارينا ان طابلو اللي لا طاي ديالو 10 وبيسكو حنا كنبداو بلانديس 0 فحنا غنساليو ب 9. ولا بغيتي تتاكد بانه راه الطابلو فريمون لا طاي ديالو هي 10 فما عليك الا تشد هاد لا فالور فينال تنقص منها لا فالور انيسيال وتزيد عليها واحد يعني 9 ناقص 0 زائد 1 فهي 10. دونك لو طابلو ديالنا لا طاي ديالو ايفيكتيفمون هي 10. دونك هادي فهي الميموار. نكتبوها هنايا لا ميموار. فوالا. دونك هنايا ليوتيليزاتور فاش كنطلع ليه داك الميساج هنايا نوت زيرو اون فوا هو دخل جوج فهاديك جوج ستوكات في لا ميموار عندنا في النوت زيرو جوج. دونك هادي ستوكات. من بعد شنو طرا حنا كما قلنا عندنا دوطر فاريابل. عندنا لا فاريابل اي عندنا لا فاريابل اي عندنا لا فاريابل مين وعندنا لا فاريابل ماكس وعندنا لا فاريابل سوم. فوالا تري بيان. فمن بعد شنو درنا مين غوسوا نوت زيرو. نوت زيرو شحال فيها جوج. دونك مين غتولي كتساوي جوج. عاوتاني درنا ماكس غوسوا نوت دو زيرو يعني ماكس حتى هي غتولي فيها جوج. وعاوتاني درنا سوم غوسوا نوت زيرو يعني سوم غتولي فيها حتى هي جوج. فوالا تري بيان. دونك هادو هما لي فاريابل اللي استعملنا حتى لحد الان وبقى لنا لا فاريابل الاخرى هي اي. دونك حنايا هنايا شدينا نوريكابيتولي وشنو درنا درنا لا ليكتور. طلعنا الميساج الاولاني طلعنا ليوتيليزاتور الميساج الاولاني طلعنا له هذا الميساج الثاني. من بعد جاتو لا مان باش يدخل لا فالور اللي بغا دار هويا جوج دار اونطري هذيك جوج ستوكات في لا ميموار في البلاص المخصصه للطابلو لانديس زيرو يعني نوت زيرو. ومن بعد شدينا درنا ديك مين غوسوا نوت زيرو ماكس اي سوم غوسوا نوت زيرو يعني مين ولات فيها جوج ماكس ولات فيها جوج اي سوم ولات فيها جوج. اي فيما يخص لا فاريابل اي فهي دائما خاويه. تري بيان. حنا نشوفوا من بعد شنو جا. فحنا من بعد ديكلارينا اون بوكل. هاد لا بوكل سي اون بوكل بور كيف ما قلنا كنحتاجو حنايا لا بوكل بور حقاش عارفين شحال من مره غنديرو لا ريبيتيسيون بيسكو عارفين غنديرو لا بوكل بور باش نتهنى. دونك شنو درنا pour i la variable i allant de 1 à 9 faire. Donc la variable i غتبدا من 0 بلوتو من 1 ما غتبداش من 0 غتبدا من 1 وتسالي في 9. تري بيان. دونك هنايا لا فاريابل i ولات فيها دابا اكطويلمون ولات فيها 1. شنو درنا قلنا بانه غنطلعوا له ان نوتر ميساج écrire note tout ce qui est entre guillemets فهو كيتريسبكتا كما هو حطيناه ويتكتب كما هو. دونك بيسكو درنا له entre guillemets نوت كروشي فهو غيكتبها. ensuite فيرغول اي شحال عندنا في لا ميموار هي فهي واحد. دونك غيعوض بلاصه ديال اي بواحد. عاوتاني عندنا هنايا entre guillemets سدينا الكروشي ايغال اسباس اولا نحيدو هاد الاسباس باش يبقى كيما في ليكزيرسيس. تري بيان. فهو غيافيشي لنا اوتوماتيكمون فهو داكشي اللي افيشا لنا هنا. افيشا لنا نوت كروشي عنده هنايا اي ريكوبيريها لنا من لا ميموار
اللي حنا درنا لها لينيسياليزاسيون بواحد دونك ولات فيها واحد عاوتاني الكروشي و ايغال وعطانا الكورسور تري بيان من بعد شنو جاتنا عندنا هنايا لانستركسيون الثانيه اللي هي ليغ نوت اونتر كروشي دو اي يعني اي شحال عندنا هي واحد في هذا الباساج دونك داكشي اللي غادي يدخل ليوتيليزاتور فهو غيتستوكا في الطابلو ديالنا في لانديس واحد نوت واحد دونك اون فوا ليوتيليزاتور باغ اكزومبل يدخل 5 وغيدير اونطري فهاد 5 هادي غتستوكا لنا هنايا في نوت دو اي و نوت دو اي مادام اي هي واحد دونك غيجي لهنايا نوت دو واحد غادي غيستوكي لنا 5 تري بيان دونك حتى لهنا مزيان فاحنا من بعد درنا واحد لي كونديسيون هاد لي كونديسيون علاش درناهم باش نقارنوا فيهم المين والماكس اشاك فوا شاك باساج ديال نوت دو اي نقارنوا فيهم المين والماكس نشوفوا كيفاش فاحنا درنا سي نوت دو اي اي انفيريور من المين نديرو هاد لانستركسيون شنو درنا بيسكو هاد اي كتبدل يعني اشاك باساج ديالنا في هاد لا بوكل بوغ فاحنا غنبقاو نقارنوا هذيك نوت دو اي مع المين باش لا كانت هذيك نوت دو اي صغر من المينيموم فاحنا نعوضوا هذيك المينيموم القديمه بهذيك نوت دو اي هذا هو الغرض يعني سي نوت دو اي اي انفيريور من المين شنو حنايا نوت دو اي اكطويلمون اي شحال لا فالور ديالها هي واحد دونك واش نوت ديال واحد الي انفيريور من المين نشوفوا نوت واحد هي 5 والمينيموم هي جوج نو دونك 5 ماشي صغر من جوج دونك هاد لا كونديسيون ما تحققاتش دونك ما غنديروش هاد الانستركسيون اللي كاينه هنايا وسط لا كونديسيون دونك ما غنعوضوش لا فاريابل مين بنوت دو اي من بعد شنو عندنا سينو سي نوت دو اي اي سوبيريور من الماكس يعني نشوفو نوت دو اي اي قلنا هي واحد يعني نوت ديال واحد اللي هي لا فالور فيها 5 واش 5 كبر من جوج اللي هي في ماكس وي 5 كبر من جوج دونك نديرو هاد الانستركسيون اللي كاينه هنايا ماكس غوسوا نوت دو اي دونك ماكس عفوا ماكس غوسوا نوت دو اي نوت دو 1 نوت دو اي هي ومادام اي هي واحد فهنايا نوت ديال واحد هي 5 فاحنا غنعوضو ماكس ب5 تري بيان فانسي ديال هاد سي دونك هاد فانسي هادي فهي ديال هادي ومن بعد عندنا فانسي الثانيه ديال هاد سي الاولانيه ومن بعد شنو درنا سوم غوسوا لونسيان سوم بلس نوت دو اي يعني somme reçoit somme plus note de i يعني reçoit جوج زائد نوت دو اي هي واحد دونك نوت ديال واحد هي 5 دونك somme reçoit 2 plus 5 شحال هي 2 plus 5 هي 7 دونك somme ولات فيها 7 ومن بعد هنايا مادام وصلنا هنا هذه اخر انستركسيون فغادي طرا انكريمونطاسيون ديال اي يعني انكريمونطاسيون ديال اي هي بحال بغينا نقولوا اي reçoit اي بلس 1 اي كانت هي واحد دونك واحد زائد واحد هي جوج دونك اي غتولي فيها دابا جوج تري بيان وغنجيو عاوتاني الباساج الثاني ديالنا اكريغ نوت هذا غيتريسبكتا كما هويا غتكتب كما هو فيرغول اي غادي تعوض بشحال ولات هي جوج غادي عاوتاني هذا غيتكتب كما هو فهذا هو الميساج اللي عاود طلع لنا هنايا نوت ديال جوج فهي راه هاد جوج راه هي غير اي ما هي غير اي وسط لا بوكل كتبدل فهو عاوتاني غيسيزي اون تروازيام فالور اللي باغ اكزومبل غيدير واحد غيدير اونطري فهاديك واحد il va être stocké في لا بلاص ميموار المخصصه نوت دو اي اللي هي نوت ديال جوج فهنا غتستوكا واحد غراس هاد لانستركسيون ليغ نوت دو اي مادام اي ولات هي جوج فاحنا غادي نسجلو هذاك الشيء في نوت جوج عاوتاني غنقارنو واش نوت دو اي الي انفيريور من المينيموم دونك واش نوت دو دو اللي هي واحد واش هي صغر من المينيموم اللي هي جوج وي صغر من جوج دونك غنجيو نيكزيكوتيو هاد لانستركسيون مين غوسوا نوت دو اي دونك
مينيموم ما غتبقاش فيها جوج، غادي نعوضوها بهاد لا فالور هادي اللي كاينه في نوت دو نوت دو اللي غتولي دونك هنايا غتولي لنا واحد. كونترول اس. دونك ما غادي هنايا ما غاديش نشوفو هاد السينو، ما غاديش نشوفو هاد التخربيق كامل. غنجيو عاوتاني للصوم غوسوا صوم بلس نوت دو اي. دونك صوم هي 7 زائد نوت دو اي هي واحد، دونك كتولي هنايا 8. تري بيان. دونك دابا بديتو عاوتاني غطرا لنا انكريمونطاسيون ديال اي، يعني اي غوسوا اي بلس 1 يعني غتولي اي هي 3. وعاوتاني غتبقى تبوكلي، يعني غطلع له الميساجات وغيبقى هو يعمر في الطابلو ديالو حتى الاخراني. واشاك فوا حنايا كنفيريفيو واش هذيك لا فالور اللي كيسيزي لينا واش هي المينيموم. يعني فاش غادي نوصلو لنوت 9 وغيدخلها ليوتيليزاتور غتفيريفيا مع المينيموم ومع الماكسيموم، وصوم il va recevoir somme بلس نوت ديال 9 وصافي غنخرجوا من لابوكل ديالنا. وبهذا فاحنا هاد لا فاريابل مين فاحنا غنكونوا حطينا فيها لا فالور مينيمال اللي كاينه في الطابلو، والماكس فهي غادي تكون فيها لا فالور ماكسيمال، والصوم غيكون فيها لا صوم ديال كاع هاد لي فالور اللي عندنا هنايا. تري بيان. حنا شنو عندنا من بعد؟ عندنا من بعد ف écrire la moyenne et درناها entre parenthèse et entre guillemets virgule somme مقسومة على 10. قلنا somme فهي لا فاريابل اللي فيها لا somme ديال كاع لي فالور اللي كاينين في الطابلو، نقسموها على 10 دونك غادي يعطينا الخارج. يعني الا كانت somme في لا ميموار هي 20 ولا هي 90، ف 90 غتقسم على 10 غتعطينا هي 9. دونك هنا غتطلع له لا موين اي 2.9. من بعد درنا له écrire la note inférieure et 2 points ودرنا فيرغول مين، يعني غيريكوبيري هاد مين من من لا ميموار وغيعطينا لا فالور مينيمال. écrire entre parenthèses entre guillemets la note supérieure et فيرغول ماكس غادي يجيبها لنا من لا ميموار ماكس. وبهذا فاحنا غنكونوا شفنا في هاد ليكزيرسيس كيفاش نديرو لا ديكلاراسيون ديال الطابلو، كيفاش نعمرو الطابلو ديالنا غراس ا اون بوكل، كيفاش نديرو لا صوم وكيفاش نديرو لا موين والمينيموم والماكسيموم ديالنا en utilisant bien sûr les boucles ou les conditions. Très bien. دابا نشوفو l'exercice الثاني. Écrire un programme qui déclare et remplisse un vecteur, puis il recherche une valeur fournie par l'utilisateur en précisant l'indice du vecteur dans lequel la valeur a été trouvée. هنا المطلوب منا هو نصايبو واحد الطابلو. هاد الطابلو غيعمرو لنا ليوتيليزاتور، ومن بعد حنايا غادي نقولو ليوتيليزاتور شنو هي لا فالور اللي انت كتقلب عليها. هو غيعطينا لا فالور اللي كيقلب عليها وحنا غنقلبوا عليها وسط الطابلو. الا لقيناها فحنا غنقولوا ليه هاد لا فالور اللي انت عطيتينا راها كاينه وكاينه في الطابلو في لانديس فلان فلاني. الا ما كايناش غنطلعوا له ميساج نقولوا له سمح لينا راه هاد لا فالور اللي انت عطيتينا راه ما كايناش في الطابلو نهائيا. دونك qu'est-ce que j'ai déclaré et remplir un tableau. يعني حنا اختارينا ليه سميه تي، و بيسكو حنا نحتاجو غير باش نعمرو ان طابلو ما غاديش نطلبو بزاف ديال، يعني لا طاي غنطلب انايا غير 4 في هاد ليكزيرسيس. دونك تي دو كا. Qu'est-ce que je veux rechercher une valeur fournie par l'utilisateur. Comment faire. دونك غنديكلاريو الطابلو ديالنا، غنديكلاريو الفاريابل اي غنحتاجو ليها، وغنديكلاريو واحد لا فاريابل ار اللي هي اللي غيدخل فيها ليوتيليزاتور شنو هي لا فالور اللي كيقلب عليها، يعني ار نسبة للريشيرش. وغنحتاجو لا واحد الفاريابل اخرى اللي انا سميتها جو كخوا سي ولا اكس. هاد لا فاريابل اكس اللي انا غنعطيها كوم فالور زيرو من الديبار. دونك le titre algorithme de recherche, tableau T24 de type réel, variable déclarée I اللي غنحتاجها في لي طابلو، R اللي هي اللي غندخل فيها لا فالور اللي تيقلب عليها ليوتيليزاتور، X فانا محتاجها لواحد الحاجه غادي نوريها لكم من بعد. دو تيب اونتيي بيان سور X درت ليها من الاول ايكال زيرو يعني انيسياليزاتها من الديبار. ديبي طلعت له ميساج veuillez saisir les valeurs entre guillemets يعني غيطلع له ميساج عادي كيما كتبناه فهو غيتحترم. من بعد غنديرو اون بوكل pour i allant de 0 à 3 faire écrire entre parenthèses entre guillemets t هنايا
تي وسدينا هنايا بالكيوميد، من بعد درنا فيرغول اي فيرغول عاوتاني درنا اونتر كيومي سدينا الكروشي ودرنا ايكال ودرنا اسباس. يعني هادشي اللي كاين ما بين هاد لي كيومي خضرين وما بين لي كيومي زرقين فهما غيتافيشاو كيف ما هما. وهاد اي فهي غادي تجيبها لنا من لا ميموار. حنا علاش درناها باش تبقى تعوض، يعني في الباساج الاولاني غتجينا تي دو زيرو ايكال، الباساج الثاني تي دو ان ايكال، الباساج الثالث تي دو دو ايكال، في الباساج الرابع تي دو 3 ايكال. دونك من بعد درنا له ليغ تي دو اي، يعني الا كانت هنايا اي هي زيرو فهنا غتافيشا ليه زيرو، ولا فالور اللي غيدخل لينا فهي غتستوكا في تي زيرو. الا كانت اي هي واحد فهنا غطلع له تي دو واحد ايكال، لا فالور اللي غيدخل فهي غتستوكا لنا في تي واحد تي جوج تي ثلاثة هكذا. يعني هادي سي اون بوكل غير باش نعمرو الطابلو ديالنا. تري بيان. من بعد غنطلعو ليوتيليزاتور ان ميساج entrer la valeur à rechercher. فهو غيشوف هاد الميساج غيدخل اون فالور غيدير اونطري، هذيك لا فالور اللي غيدخل بحال غنستوكيها في لا ميموار في لا فاريابل ار. تري بيان. من بعد غنديرو اون بوكل غادي نقلبو واش هاد ار اللي دخلنا ليوتيليزاتور واش كاينه في الطابلو ديالنا غراس ا اون بوكل. يعني غنديرو اشاك فوا يقلب لنا ار افيك تي دو اي. بيان سور اونتي ديك اي كطرا ليها انكريمونطاسيون، يعني كل ساعه كتبدل. دونك شوفوا شنو درنا بوغ اي الون دو 0 ا 3 فيغ، يعني غنديرو البلاياج بكاع الطابلو ديالنا، يعني من الاول من لانديس 0 حتى لانديس 3 فيغ. غنقارنو واش تي دو اي، يعني تي دو اي واش كتساوي ار اللي هي ار قلنا هي لا فالور اللي دخل لينا ليوتيليزاتور، هي لا فالور اللي كيقلب عليها. تي دو اي فهي هاد اي كتبقى تبدل، يعني الا كانت اي هنا في الباساج الاولاني زيرو فاحنا غنقارنو تي زيرو مع ار، في الباساج الثاني غنقارنو تي ان مع ار، تي دو مع ار، تي 3 مع ار. فوالا. الا كانت هاد تي دو اي كتساوي ار فاحنا غنافيشيو ليه ميساج نقولوا ليه سيدي راه هذاك ليليمون انت اللي كتقلب عليه اللي عطيتينا اللي دخلتينا في ار راه حنا لقيناه هسي في الطابلو، ولقيناه في الطابلو افيك لانديس اي. دونك écrire cet élément existe dans le tableau avec l'indice de points دينا لي guillemets، يعني هاد الميساج يتافيشا كيما هو فيرغول اي. دونك اي هو الانديس ديالنا، فهو اي بيان سور هو اللي خدامين به في لا بوكل، او ميم طون فراه اي هو لي زانديس. دونك لا لقينا هذيك تي دو اي كتساوي ار في باغ اكزومبل لو كا اللي تكون فيه اي كتساوي واحد، فعادي بانه غادي يكون لانديس هو واحد، يعني في الطابلو في تي دو ان. تري بيان. الا تحققات عاوتاني هاد لا كونديسيون اللي درنا هنايا فاحنا قلنا غادي نديرو هاد الميساج اكريغ، وثاني حاجه فاحنا غنديرو هاد اكس غوسوا 1. فاحنا كيما شفنا في الاول قلنا اكس ديكلاريناها في الاول درنا ليها كتساوي زيرو، فاحنا هنايا درنا اكس غوسوا 1 وكاو تحققات هاد لا كونديسيون اللي عندنا هنايا. دونك فان سي يعني سدينا لا كونديسيون ديالنا فان بوغ، يعني هنايا هذا غيبقى يفيريفي لينا من في الطابلو ديالنا كاع لي زانديس ديال الطابلو واش كيساويو ار. يعني حتى لا كان زعما كاين سوبوزون ليوتيليزاتور طلب ليك تقلب ليه على لا فالور 2 ولا فالور 2 كاينه في دو كاز، يعني في دو زانديس مختلفين في الطابلو ديالك، فهو غيجبدهم ليك بجوج، غيقول لك راه كاينه في لانديس في لانديس واحد وفي لانديس 3 باغ اكزومبل. تري بيان. دونك من بعد ما هنا من سدينا فان بوغ درنا اون دوزيام كونديسيون قلنا ليه فيها si x égale 0 alors écrire cet élément n'existe pas وسدينا لي guillemets ودرنا فانسي. يعني supposons que انا عطيت واحد لا فالور ليوتيليزاتور دخل ليا واحد لا فالور r اللي هي نقولوا 7، وحنا قلبنا في الطابلو ديالنا كامل بقينا كنفيريفيو تي دو اي مع ديك 7 حتى وحده فيهم ما لقيناها، يعني اوكان كا ما دخلنا وسط هاد لا كونديسيون، يعني ما افيشينا حتى شي مره سيت اليمون اكزيست دون لو طابلو وحتى شي مره ما درنا هاد اكس غوسوا 1.
يعني الا حتى شي مره ما درنا هاد اكس غوسوا 1 فهي اوتوماتيكمون اكس بقات في لا فالور القديمه ديالها. لا فالور القديمه ديالها هي اللي ديكلاريناها حنايا او ديبار اللي هي زيرو. دونك الا ما كانت حتى شي مره ما تحققات هاد لا كونديسيون فاكس ديما كتساوي صفر. فالا اكس كانت كتساوي صفر فانا يعني بانه حتى شي مره ما لقينا هذاك ليليمون ار، يعني حتى مره ما لقينا هذيك 7 في الطابلو ديالنا. وهذا غادي يخلينا باننا نافيشيو واحد الميساج سيت اليمون نيكزيست با. تري بيان. دونك هذا هو ليكزرسيس ديالنا. باغ اكزومبل انا هنايا فهو هذا جوج خمسة واحد. باغ اكزومبل نديرو هنا عاوتاني خمسة ستة. فدوني لا فالور ا غوشيرشي. فانا باغ اكزومبل انا غادي نقول له يشيرشي ليا خمسة بيسكو خمسة دايرها انا جوج المرات. ندير له خمسة ندير له اونطري. ها انت قال لك cet élément existe dans la position 2 cet élément existe dans la position 4. هو هنايا انا في هاد ليكزرسيس خدمت بلا بوزيسيون، ما خدمتش بلانديس. يعني لا بغيت لانديس فانايا ندير له فوالا. بغيت نصحها انا غادي ندير له cet élément existe dans la position ولا ندير له existe dans l'indice. ونعطيه باغ اكزومبل ماشي ان ماشي اي بلس ان، نعطيه هادي. دونك نعمرو الطابلو خمسة ربعة ثلاثة خمسة سبعة. Donner la valeur par exemple ندير له خمسة اونطري. cet élément existe dans l'indice 0 يعني ها هي نوت 0 فهي كاينه في خمسة. cet élément existe dans l'indice 3 نوت 3 فهي كاينه فيها 5. très bien. حنا بهذا دونك نديرو الكا او لو كا اللي ما غنديرو فيه حتى شي. لو كا اللي ما غادي تكون فيه حتى شي فالور. دونك نعمر واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة. دوني لا فالور ا غوشيرشي. باغ اكزومبل انا نعطيه 10 اللي ما كايناش في الطابل فهو يطلع ليا سيت اليمون نيكزيست با. يعني انا لا عطيتو 10 يعني انا فهنا لا عطيتو انايا 10 يعني اغ غادي تكون فيها 10. يعني غيبقى يقلب تي دو اي يعني تي دو زيرو. واش هنايا واخا تشوفو نوط راه كنعطيكم مثال يعني ما تاخدوش بعين الاعتبار. يعني تي دو زيرو واش كتساوي اغ يعني واحد واش كتساوي 10 لا. واش جوج كتساوي 10 لا. واش ثلاثة كتساوي 10 لا. واش ربعة كتساوي 10 لا. واش خمسة كتساوي 10 لا. يعني اون اوكان كا هاد لا كونديسيون ما تحققات. يعني حتى شي مره ما تافيشا لي هاد الميساج وحتى مره ما اكس غوسوا يعني حتى مره ما اكس درت ليها لافيكتاسيون ديال فهمتي. يعني اكس بقات في لا فالور القديمه ديالها اللي هي زيرو. يعني هاد لا كونديسيون كتحقق يعني انا نطلع له هاد الميساج سيت اليمون نيكزيست. تري بيان. دونك هذا هو ليكزرسيس الثاني ديالنا. حنا بقى لنا اكزرسيس الثالث غادي نديروه. écrire un programme qui déclare et remplisse un vecteur puis écrit ses éléments. يعني شنو نطلب منا نديكلاريو ان طابلو. هاد لو طابلو غادي يعمرو لنا ليوتيليزاتور ومن بعد حنايا غنديرو لا تري. يعني نديرو ان تري كرواسون مثلا. باغ او كرواسون فوالا. دونك هذا هو المطلوب منا يعني نتريو يعني نديرو من الصغير للكبير. يعني الطابلو ديالنا هذوك لي فالور اللي ليوتيليزاتور غيدخل ماشي بالضروره غيكونوا مرتبين يعني يقدروا يكونوا اون ديزوردر. يعني حنا المطلوب منا هو باننا نرتبوا هاد الاعداد في الطابلو ديالنا من البدايه حتى الاخر ومن بعد نديرو اون بوكل باش نافيشيو ليه نافيشيو الطابلو ديالنا. يعني في الاول فاحنا كاسكو جي déclarer et remplir un tableau. انا نختار un tableau اللي سميتو تي واللي لا طاي ديالو 10. qu'est-ce que je veux
faire le tri du tableau par ordre croissant. Comment faire؟ Donc أول حاجة غنديكلاريو الطابلو، ثاني حاجة غنديكلاريو لي فاريابل اللي غنحتاجو ليهم، ثالث حاجة غنديرو اون بوكل بوغ اللي كتبدا من زيرو وكتسالي في 9 باش نعمرو الطابلو ديالنا كما شفنا في لي زيكزارسيس اللي قبل. من بعد فحنا غادي نحتاجو نديرو هاد لاطري، هاد لو تري ديالنا. كيفاش غنديرو لو تري؟ انا غادي نوريكم. Donc, algorithme de tri, tableau T de 10 éléments de type entier. Après, on va utiliser le variable I ou J ou C de type entier. I, on va utiliser le boucle. J, on va utiliser la boucle. Ou C, on va utiliser la permutation. يعني فحنايا بغيتك تخيل عندك واحد لو طابلو فيه 10 ديال لي كاز، اشاك فوا غادي تبقى تقارن لي فار لي هاد لي كاز، يعني لا كاز الاولى مع لا كاز الثانيه. الا لقيتي الكاز الاولى هي كبر من لا كاز الثانيه فانت غادي تحول هادوك لي فالور اللي كاينه في لا كاز الاولى مع لا كاز الثانيه. وباش نديرو لا بيرميتاسيون فاحنا محتاجين اون تروازيام فاريابل اللي هي سي. واللي مازال اللي زعما كاين ما فهمش هاد القضيه ديال لا بيرميتاسيون فاحنا كنا فايت درناها في لي كور الاولانيين ديالنا. Donc, début, écrire veuillez saisir les valeurs. Pour i allant de 0 à 9, faire. Écrire t de i, t هادشي entre crochets entre guillemets وهادو entre guillemets غيتحترموا كيما هما. اي غتبقى تعوض، يعني غتبقى تعوض لنا تي دو 0 تي دو 1 تي دو 2 تي 3 4 5 6 7 8 9 ونحبسو. ليغ تي دو اي يعني اشاك فوا ملي غادي يطلع له هاد تي دو اي ايكال اون فوا هو غادي يدخل ديك لا فالور فهي غتستوكا لنا في تي دو اي. يعني الا كانت اي 0 فهي غتستوكا في تي 0، كانت تي 1 غتستوكا في تي 1 وهكذا. فهاد البوكل بوغ فهي غتساعدنا غير باش نديرو التعمار ديالنا ديال الطابلو. شوفوا شنو جا من بعد. فمن بعد هو اللي مطلوب منا هي لو تري. فهنايا انا مستعمل ديجا كاينين، بغيت غير نقول لكم فيها كاينين بزاف ديال الطرق ديال التري. كاين تري باغ سيليكسيون، تري باغ انسيرسيون، تري بول، كاينين بزاف ديال الانواع. فانا ما بغيتكمش تصدعوا راسكم بهاد الانواع. انا المهم عندي هو الا جاك اكزرسيس طلب منك دير له تري فانت دير له تري، ما يهمكش ان نوع انت غادي دير. دونك شنو درنا؟ فاحنا ديكلارينا اون بوكل بوغ i allant de 0 à 9 faire. ووسط من هاد البوكل بوغ ديكلارينا ان دوزيام بوكل اللي هي جي من 0 حتى ل 8 faire. ونديرو هادشي اللي وسط منها. دونك حتى نشوفو لا بوكل الاولانيه هي جي. نساو هاد لا بوكل ديال بوغ i allant de 0 à 9، نسى هذا. تكونسونطرا معايا على هاد بوكل جي. دونك اون بوكل جي allant de 0 à 8، مامشي من 0 à 9 faire. يعني اشاك فوا غادي نقارنو هذيك تي دو جي مع تي دو جي بلس 1. يعني الا كانت انا في الباساج الاولاني جي هي 0، يعني غنقارن تي دو جي يعني تي دو 0 واش سوبيريور من تي دو جي بلس 1، يعني تي دو 0 بلس 1 هي تي دو 1. يعني غنقارن تي دو 0 واش هي كبر من تي دو 1. الا كانت هاد تي دو 1 كبر من تي دو 0 فانا غنحول هاد لي فالور بيناتهم. فاذا كانت تي دو 0 كبر من تي 1 فانا غنحول لي فالور اللي كاينين وسط من هاد جوج ديال لي فاريابل ديال الطابلو، يعني ما بين تي 0 و تي 1. يعني لا فالور اللي كاينه في تي 1 تولي في تي 0 واللي كاينه في تي 0 تولي في تي 1. كيفاش غندير ليها؟ فانا غادي نحتاج لواحد لا فاريابل الثالثه اللي هي سي. يعني انا غنشد داكشي اللي كان في تي 1 غادي نلوحو في سي، ومن بعد غادي نشد داكشي اللي كان في تي 0 نلوحو في تي 1، ومن بعد هداكشي اللي كان في سي غنردو لتي 0. وبهكذا فانا نكون درت لا بيرميتاسيون غراس ا سي 3 لين. دونك الا تحققت هاد لا كونديسيون فانا غندير لا بيرميتاسيون في هاد لي 3 لين.
يعني شنو بغيت انا؟ بغيت انايا لا فالور مينيمال هي اللي تكون في الاول، يعني اشاك فوا نقارن هاد جي مع جي بلس ان، اللي صغيره فيهم تطلع الفوق واللي كبيره تهبط لتحت، باش في اخرة المطاف نلقى بانه اكبر فالور كاينه في الطابلو هي الاخرى، واصغر فالور كاينه في الطابلو هي الاولى. من بعد درنا فانسي فان بوغ. فانا غادي حاولت ندير لكم بحال باغ اكزومبل هذا هو لو طابلو ديالنا تي 0 1 2 3 4 5 6 7 8 et 9 عامر. الطابلو ديالنا باغ اكزومبل تي 0 فيها 6، تي 1 فيها 8، تي 2 فيها 3، تي 3 فيها 5، تي 4 فيها 4، 5 فيها 9، 6 فيها 27، 7 فيها 1، 8 فيها 6، و تي 9 فيها 11. تري بيان. دونك حنا دخلتي لابوكل ديالك بوغ جي الون دو 0 ا 8 فيغ، يعني جي في الاول غتكون 0، يعني حنا خصنا نقارنو تي دو جي مع تي دو جي بلس 1، يعني تي دو 0 مع تي دو 1. واش 6 كبر من 8؟ لا، فهاد الحالة لا كونديسيون ما تحققاتش، يعني في هاد الحالة هاد لا كونديسيون ما تحققاتش. دونك حنا ما غنكزيكوتيو حتى حاجة في هادشي كامل، غطرا انكريمونطاسيون ديال الجي، يعني الجي غتولي هي واحد. تري بيان. دونك الجي قلنا ولات هي واحد. من بعد عاوتاني شنو قلنا؟ غنقارنو تي دو جي مع تي دو جي بلس ان، يعني تي دو واحد مع تي دو واحد زائد واحد، يعني تي دو واحد مع تي دو دو، يعني تي دو واحد اللي هي 8، تي دو واحد اللي هي 8 غنقارنوها مع تي دو اللي هي 3. واش 8 كبر من 3؟ 8 كبر من 3. دونك خصنا نبدلو هاد لي فالور، يعني خص هنايا في هاد تي 1 تولي هنايا 3 وهنايا تولي لنا 8. تري بيان. باش نديرو هادو فاحنا محتاجين اون تروازيام فاريابل، حنا نديروها هنا باغ اكزومبل. هذا صافي سالينا منه، قلنا تي تي دو جي واش كبر هنا. قلنا كنقارنو تي دو جي مع تي دو جي بلس 1، يعني نشوفو شحال. في الاول قلنا جي كانت كتساوي ايكال 0، حنا قارنا حنا بهكا مين تكون جي كتساوي 0، حنا غنكونو خصنا نقارنو تي دو 0 مع تي دو 1. دونك حنا في الاول لقينا ما تحققاتش لنا هاد لا كونديسيون، دوك ما درنا والو. من بعد طرطنا انكريمونطاسيون ديال الجي، دونك ولاتنا الجي فيها واحد. دونك غادي نقارنو واش واحد كبر من جوج، حقاش قلنا تي دو جي بلس 1، يعني جي واحد زائد واحد هي جوج. في هاد الحالة 8 كبر من 3، فحنا غنديرو اون بيرميطاسيون. البيرميطاسيون كيفاش غنديرو لها؟ ساهلة. حنا قلنا محتاجين اون تروازيام فاريابل، فقلنا سي reçoit تي دو جي بلس 1، هي في هاد الحالة ديالنا هي جوج. جوج شحال هي كانت فيها؟ فهي فيها 3، دونك فيها 3. دونك هنايا سي غتولي فيها 3، ومن بعد تي دو جي بلس 1 reçoit تي دو جي، يعني تي دو 2 va recevoir la valeur اللي كاينة في تي 1، يعني غتولي فيها 8، يعني ايكال ولات فيها 8. ومن بعد تي دو جي reçoit سي، يعني تي دو 1 reçoit سي شحال هي 3، دونك 3. تري بيان. دونك حنا في الحالة الأخرى شحال ولات عندنا تي 2 هي 8 و تي 1 هي 3. دونك نرجعو للطابلو ديالنا ونموديفيو تي 2. تي 2 ولات هي 8، وهنا تي 1 ولات هي 3.
تري بيان. دونك بحال هكا حنا كاصا درنا لا بيرميتاسيون، ومن بعد شنو غيطرا عاوتاني؟ دونك سالينا خرجنا من لا بيرميتاسيون ديالنا انكريمونطاسيون ديال الجي. دونك الجي عاوتاني غتبقاش واحد، تولي عاوتاني هي جوج. دونك كنقارنو جوج، نقارنو هادي جوج مع ثلاثة، غنقارنو جوج مع ثلاثة. واش 8 كبر من 5؟ 8 كبر من 5. عاوتاني غنبيرميتيو، يعني 8 هنايا والخمسة غتولي هنايا. عاوتاني غادي تاكريمونطا جي غتولي عاوتاني هي 3. عاوتاني غنقارنو تي 3 مع تي 4. واش 8 كبر من 4؟ 8 كبر من 4 فعلا، فهنا غتولي عاوتاني 8 وهنايا غتولي 4. عاوتاني غنقارنو هاد تي 4 مع تي 5. واش 8 كبر من 9؟ لا، 8 ماشي كبر من 9. دونك ما غاديش نديرو لا بيرميتاسيون، غيبقى بحال هكا. عاوتاني غطرا انكريمونطاسيون ديال الجي. غادي نقارنو عاوتاني تي 5 مع تي 6. واش 9 كبر من 27؟ لا، 9 ماشي كبر من 27. ما غنديروش لا بيرميتاسيون وغنديرو انكريمونطاسيون ديال الجي. واش تي 6 كبر من تي 7؟ واش 27 كبر من 1؟ 27 كبر من 1. دونك غنديرو لا بيرميتاسيون. دونك هاد 27 غتولي هي 1، وهنايا غتولي هنا هي 27. عاوتاني غنقارنو واش تي 7 مع تي 8 شكون كبر فيهم؟ 27. دونك هنايا غتولي لنا هنا عاوتاني 27 وهنايا 6. عاوتاني غادي نقارنو تي 8 مع تي 9. 27 كبر من 11؟ 27 كبر من 11. دونك هنا غتولي لنا 11 وهنايا غتولي لنا 27. تري بيان. دونك حنايا في هاد الحالة كنهضرو فيها غير على هاد البوكل، ما تنهضرش ليكم فيها على هاد لابوكل بوغ الفوقانية. حنا في آخرة المطاف شنو ولات؟ الطابلو فيه 6 3 5 4 8 9 1 6 11 27. واش الطابلو مطري؟ لحد الآن الطابلو ما دارشلو لو تري، يعني الطابلو مازال ما مقادش. الحل كان اول حاجه بغيت نشرح واحد اللعبه اللي هي 8. علاش انا هنا درت 8 وما درتش لابوكل من 0 حتى ل 9؟ حقاش حنا اشاك فوا كنقارنوا تي دو جي مع تي دو جي بلس 1. الا درت انا هنا غادا من 0 حتى ل 9، فواحد الوقيته غنولي نقارن تي 9 مع 9 زائد 1 هي 10، يعني غنولي نقارن تي 9 مع تي 10. وانا تي 10 ما عنديش، انا عندي الطابلو ديالي كيسالي في 9. دونك هذه اول حاجه علاش انا درت هنايا غير من 0 حتى ل 8. دونك شنو قلنا بانه لحد الان الطابلو ديالنا ما تسترياش. دونك حنا باش الطابلو يتستريا حنا درنا اون دوزيام بوكل. هاد دوزيام بوكل هي الكبيره، هي هاد بوغ اي الون دو 0 ا 9 فيغ. ما شنو فيغ؟ فيغ هاد البوكل، يعني هاد التريتمون اللي شفتونا حنا درناه دابا كاين مره واحده، فهو غيتعاود 10 د المرات. والا تعاود هاد لو تريتمون اللي درنا حنايا 10 د المرات، فكونوا متيقنين بانه البوكل يعني الطابلو ديالكم غيدار له لو تري. يعني هادشي اللي شفتونا اللي حنا دوزناه دابا اونصومبل مره واحده اللي دوزناه، فحنايا درنا له اون دوزيام بوكل اللي هي هادي بوكل اي الون دو 0 ا 9 باش يتعاود 10 د المرات. يعني هادشي هاد التريتمون اللي درت معكم دابا غيتعاود 10 د المرات، وبهكا فالطابلو ديالكم غادي يتستريا. يعني اشاك فوا غادي تقارن عاوتاني، يعني دابا بحال هادشي اللي درنا حنايا دابا، هاد الجي اللي درنا دابا كاين، فهو في الباساج 0 ديال اي. يعني في الباساج 1 عاوتاني ديال اي غيتعاود هادشي كامل، يعني غيتقارن عاوتاني 6 مع 3. واش 6 كبر من 3؟ يعني هاد 3 غتولي هنا و6 غادي تجي هنايا. واش 6 كبر من 5؟ غادي تجي عاوتاني هنا غتولي 5 وتجي هنا غتولي 6. واش 6 كبر من 4؟ عاوتاني هنايا غادي تجي تبقى 4 وهنا غادي تجي 6. واش 6 كبر من 8؟ لا. واش 8 كبر من 9؟ لا. واش 9 كبر من 1؟ عاوتاني 9 غادي تولي هنايا 1 وهنايا غتولي هنايا 9. عاوتاني هنايا 9. عاوتاني 9 مع 6 6 9. 9 مع 11 لا طن. دونك هذا في الباساج، الثاني. في الباساج الثاني عاوتاني غيديروا نفس القضيه في الباساج الثالث ديال اي، عاوتاني في الباساج الرابع ديال اي، وفي الباساج الخامس. يعني في شاك باساج ديال اي فحنا كندوزو الجي
9 المرات، يعني في الباساج الاولاني 9 المرات ديال جي، الباساج الثاني 9 المرات ديال جي، الباساج الثالث 9 المرات، الباساج الرابع 9 المرات، يعني فبهكا الى عاودنا هاد لو تريتمون هذا 10 المرات، فحنايا غنكونوا متيقنين بان الطابلو ديالنا دارلو لو تري كما هو. وبهذا فحنا غنكونوا درنا لو تري ديالنا وغنكونوا قدينا الطابلو. فغيبقى لنا حاجه وحده المطلوبه منا، فهي نافيشيو الطابلو غراس ا اون بوكل غندرناها بوغ اي دو 0 à 9 faire écrire تي دو. هنايا هذا اونتر غيومي فهو غيتحترم كما هو، اي غتبقى تتعوض، وهنايا عاوتاني كما هو فيرغول تي دو اي، يعني غتبقى تتعوض، يعني غادي تجيك تي دو 1 ايغال تي دو 1، تي دو 2 ايغال تي دو 2. وبيان سور هاد لابارتي الثانيه فهي كتريكوبيرا من الطابلو ديالك وكتعطينا لا فالور ديالها، يعني ما تافيشاش ليك تي دو اي ولا يعني ما تافيشاش ليك تي 1 تي 2، بغيت تافيشا ليك لا فالور اللي كاينه وسط منه. بغيت نشير لكم حاجه واحده، باننا هاد لابوك الاخرانيه اللي درنا باش نافيشيو الطابلو فاحنا كنا نقدروا نستغناو عليها، ولكن انا ما بغيتش نزيد ندوخكم، فانا كنا نقدروا مورا هاد فان بوغ اللي ماركيتها بالاحمر موراها ندير هاد لو ميساج ديالي، هاد لو ميساج اكريغ تي دو اي، كان غادي افيشيه ليا كما هو، كان يطلع ليا الطابلو ديالي، غير انا ما بغيتش نديرو هنايا باش ما نزيدوش، باش ما ندوخوش، باش نلقاو داكشي مفهوم. دونك هنا درنا فان بو ودرنا فان. دونك سالينا ليكزيرسيس الثالث والاخراني ديالنا. دونك بقات لنا ا غوتونيغ. Jusqu'à présent, nous avons utilisé des tableaux avec une seule dimension. يعني حد الآن حنا خدمنا des tableaux avec une seule dimension. فاللي بغيت نشير ليه فكاينين دي طابلو اللي avec deux dimensions اللي كيتسماو الماتريس. À retenir qu'on peut utiliser des tableaux avec deux dimensions qu'on appelle matrice. déclaration ديال une matrice فهي عادية كما درنا في الأول، كدير طابلو وكدير لو نون ديال الطابلو تي، اونتر كروشي كدير لا فالور الأولى فيرغول لا فالور الثانية وكتسد الكروشي ديالك دو بوان اونتي. هاد لا فالور الأولى فهو لو نومبر دو لين، ولا فالور الثانية 5 فهي لو نومبر دو كولون. هذا هو شنو كنقصدو به حنايا اون ماتريس، يعني ان طابلو افيك دو ديمونسيون اللي كيكونوا فيه دي لين اي دي كولون. فهو كيكون باغ اكزومبل على هذا الشكل. فاحنا في هذا ليكزومبل ديكلاريت ان طابلو تي دو 4 لين اي 5 كولون، فهو هذا 4 لين كيبداو من الزيرو كيساليو في 3 اي 5 كولون كيبداو من الزيرو وكيساليو في 4. فهذه هي لا نوسيون دو ماتريس. كيف ما خدمنا حنا عليهم اون سول ديمونسيون تقدروا تخدموا عليهم دو ديمونسيون، فما كاينش شي فرق كبير. حاجه وحده اللي بغيتكم تعقلوا عليها، ف ان طابلو هو مكون من مجموعه ديال لي فاريابل، فداكشي اللي تنقدروا نديرو على لي فاريابل تنقدروا نديرو على طابلو، لافيكتاسيون ليكريتور لا ليكتور ليكريتور. دونك ما كاينش شي حاجه كبيره. دونك فاحنا كنوصلوا للنهايه ديال الكور ديالنا الخاص بلي طابلو. فجيسبر بيان نكون توفقت في الشرح ديالي لا نوسيون ديال لي طابلو بديمونسيون وحده، وعطيتكم الفكره على كيفاش تخدموا بلي طابلو. سورتو فنحنا حاولنا نديروا لا ريشيرش، درنا التخي ودرنا كيفاش تعمر الطابلو، كيفاش يعني هادو هما لي الحوايج اللي تقدر تحتاجهم في الطابلو ديالكم. فانا كنشكركم بزاف، وكنضرب لكم موعد في لا فيديو الجايه ان شاء الله اللي غنهضروا فيها على لي فونكسيون و لي بروسيدور. وتنبغي نشكركم اوسي على لي ميساج اللي كتصيفطوا لينا في لا باج ديالنا فيسبوك اللي هي www.facebook.com/dailystone. كنشكركم على لونكوراجمون، كنشكركم على النصائح، فاحنا مازالين يلاه كنحاولوا ايفوليو وسي غراس لي كونساي ديالكم باش حنايا غنزيدوا لقدام. تنشكركم اوسي على لي ميساج اللي كتصيفطوا لنا في لادريس ديالنا contact@dailystone.com. ايوا تنضرب لكم موعد في لا فيديو الجايه ان شاء الله.